مش هقول اكتر من كده. خلاص ما دام احنا الشخص المسؤول عنك وعني بقى مصلحته الخاصه هو الاساس، يبقى انت مصلحتك انت. احنا كل اللي بنرغب فيه عند الله انه ينعم علينا بالحكومات القادمه اللي هي مصالح افرادها هي مصلحه الشعب. لا بد من الله، مش عايزين اكثر من هذا. الصوره اللي قدامكم دي عشان تحزنوا وشبابي يعرفوا ابنائي ان مصر في وقت محمد علي، انا لا قلت في وقت الدوله الاسلاميه ولا قلت في وقت عز الخلافه الاسلاميه والمجد الاسلامي ابدا. خالص. انا بجيبها لكم في محمد علي، ومحمد علي والحمد لله كان رجل ايه؟ علماني، ما بنقولش كمان ان هو كان رجل ذو اتجاهات اسلاميه يعني. في عهد محمد علي سنه 1840 لما انجلترا وقفت ضده هي فرنسا، ومعاهم تركيا للاسف اللي هي الدوله الاسلاميه في الوقت ده وقفت مع انجلترا وفرنسا ضد محمد علي. 1840 الصوره دي اتلقطت والخريطه دي اترسمت من خبراء العالم يوريكوا حدود مصر. شوفوا حدود مصر ايه بقى، اتفرجوا. ادي مصر اهي، انتوا لا مؤاخذه شايفين وادي السودان كلها تحت شمال وجنوب. لان الراجل كان عاقل، اول ما تولى مصر قال لهم السودان منابع النيل. من غير منابع النيل مصر لا تساوي شيء. كل الامراء واللي حدثوا اللي تولوا على الدوله الاسلاميه وصلوا لهناك. انا بس بوريك الدوله الحديثه، لان حصل زي ما انتم عارفين اثناء الدوله الاسلاميه كبوات كتير وانفصال كتير من الدوله الاول الامويه ثم العباسيه ثم الاخشيديه ثم الطولونيه. كل دي حركات حصلت على الدوله الاسلاميه، لا انا مش هتكلم فيها، وحدث خلالها انفصال ما بين الدول وانقسامات. انا بتكلم على ايام محمد علي، يعني بالظبط 1140 من النهارده يبقى كام؟ 170 سنه يا اخوان، 170 سنه. مصر كانت كده. بصوا على الجزيره العربيه، شوفوا مكه والمدينه، هل حد يصدق؟ كلها جزء من الدوله المصريه. اطلع فوق كده شوف ايه؟ اسرائيل الان اللي هي كلها كانت فلسطين وسوريا ولبنان بل وجزء من تركيا فوقها. ادي دوله مصر كانت في 1840. اللي انجلترا وفرنسا ومعاهم ولولا تدخل التركي معاهم اللي هو المفروض الامبراطوريه العثمانيه اللي كان المفروض ما يوقفش ضد دوله اسلاميه. كان خايف من محمد علي السلطان وقال لا ده له اطماع وعايز يجي يتولى القياده، ما بقت مساله شخصيه. فوقف مع الاعداء ضد محمد علي وقالوا له تقوقع، وحرقوا الاسطول بتاعه في البحر المتوسط، وطلبوا منه القوقعه انه يسيب كل ده، كل الجزيره العربيه، وانه يبقى في مصر زي بعضه ومعاه السودان، يعني اقرار منهم ان السودان جزء لا يتجزا من مصر. جينا في اثناء الحكم الاحتلال البريطاني 1882 دخلوا احتلوا مصر، ثم بعدها بفتره وجيزه احتلوا السودان. ثم عندما خرجوا من مصر في اتفاقيه 1954 بعد قيام الثوره في مصر في 23 يوليو 52 حصلت مفاوضات مع انجلترا للانسحاب الكامل. اصروا لما ينسحبوا ما يسلموش السودان لمصر. ما هو دي سياسه مستعمر، انه ما يديكش الارض زي ما حصل في الكويت، كانت جزء من العراق كلنا نعرف كده، لكن لما احتلوا ده واحتل ده لوحدها يسيب جزء ويسيب جزء يدير دوله. واليمنين كانوا يمن شمالي وجنوبي، كانوا يمن واحد، لكن كان يمن الشمال متحرر وهو محتل الجنوب، لما يخرج يسلموا الدوله تاني. سياسه التفتيت اللي بيتبعها المستعمر. طيب ماشي، طلبوا ان السودان يحدد تقرير مصيره بنفسه. مع ان دي انت واخده، انت لما احتليت كانت مصر وهي والسودان واحد، الملك اللي موجود كان اسمه ملك مصر والسودان. وجمال عبد الناصر لما تولى البلاد ومحمد نجيب في 54 تولوا مصر والسودان. قالوا لا احنا في النهايه نخليهم حق تقرير المصير. السودانيين قالوا ما فيش معنى حق تقرير المصير، ولكن بشرط احنا هنبقى مع مصر، بس مصر ما تهملناش زي زمان، وبشرط محمد نجيب يتولى يستمر رئيسا للجمهوريه. كان محمد نجيب انتوا كشباب ما تعرفوش امه سودانيه وابوه مصر. فكانت عظيمه جدا جدا. يوم جمال عبد الناصر يقيل محمد نجيب مرتين. التاريخ ده لازم ترجعوا له، انا ده مش موضوع النهارده. يقيلوا مرتين ثم يسجنوا، واضطر السودانيين في 56 يعلنوا في تقرير مصير الانفصال عن مصر. والمستعمر ما اكتفاش بهذا، جه لقى السودان كبيره قوي. هفرجكم بقى على الحديث اللي احنا فيه وهو بيكمل مخططه علشان يفصل بقيه
السودان، والله اعلم بعد السودان هيبقى مصر ولا لا. ما تتحركش ليه؟ ها؟ الله. لا بس الصورة ما تجريش. يعني بس المفروض انا فوقيه السلايد شو تمشي. ده وادي النيل، وادي النيل كله اهو. شامل كلمة وادي يقصد بيه اللي هو اللي قابل للزراعة اللي حوالين النهر مباشرة، يعني مش جايب كل مصر يعني. ادي الوادي النيل، ادي نهر النيل، ادي الدلتا، وادي نهر النيل، وادي الكيرف بتاع هنا، وبعدين ينزل تحت لغايه ادي حدود مصر والسودان عند حد خط عرضه 22، ثم ادي السودان كله اهو، شمال السودان كل جزء ده، وبعدين النيل اهو الله، ويمشي هنا لغايه تحت لغايه لما يوصل لجنوب لغايه اوغندا. ادي الحبشه، الجزء ده هو الحبشه. طبعا ده مفيش حدود سياسيه قدامكم، انا بوريك وادي النيل، ده الحبشه كلها، دي اوغندا هنا اللي المنابع طالعه منها في بعض اجزاء النيل، وبعض النيل جزء منه طالع من الحبشه. وادي فوق ونازله من الجبال من جمهوريه افريقيا الوسطى ومن الكونغو. ده الوادي الكامل اللي نهر النيل بيمشي فيه. عايزين نشوف تقسيمته كده شكلها ايه. ادي نهر النيل اللي في مصر، الدلتا، الصور كلها صور اقمار صناعيه، وادي نهايه بحيره